السلام عليكم خاوتي. ليلة الخميس والجمعة 15 نوفمبر 2024 راحت بنت تونسي رهف 11 سنة في عمرها، مازال لحد الآن ما ظهرت، ما لقيناهاش. رانا نحوسوا في كل مكان، رانا رحنا لكل مكان داخل كاع، رحنا بالحماد، الوزقرية، الجفالة، الغابة، رانا داخل عند القارولي، الجبل، المقابر، حاجة ما طلقناهاش كاع. المحلات اللي مسكرين شفنا كاع الاماكن اللي مسكرين، مازال ما بانتش لحد الان، مازال ما بانتش. ربي يحفظك، ربي يسترك، الله يحفظك، ربي يسترك، مازال ما بانتش لحد الان. ان شاء الله يا رب العالمين احنا نقولوا الدعاء مستجاب، ان شاء الله يا رب العالمين يلقاوها، ان شاء الله تبان ان شاء الله. وحوسوا بكل مكان كاع، تطلبوا من صغير كبير، اباء، امهات، نساء، رجال، اطفال، اولاد، كاع حوسوا في كل مكان، اهلها، فاميلتها، المناطق منا ومنا برا. نطلبوا من الدولة الجزائرية تساعدنا في البراجات، في كل حاجة، ان شاء الله نلقاوها، ان شاء الله نلقاوها. ونشكر كاع الرجال اللي هم واقفين، رجال كاع راهم واقفين، راهم واقفين معنا، رجال الدرك، رجال الامن، رجال الحماية، راهم كاع واقفين معنا، المواطنين الله يبارك، اصحاب السيارات، المطاوات، كل الشعب راه كاع معنا، فهمتوني؟ وحوسوا ربي يحفظكم ان شاء الله يا ربي في كل مكان، حوسوا معانا، حوسوا معانا، ربي يحفظكم ان شاء الله. كاع نشكروا الجميع ان شاء الله، وشكرا ان شاء الله يا رب العالمين. وربي يوسعها على ميمتها وبيها ان شاء الله، على اهله، وهذه راه بنت الجزائر، بنتنا كاع ان شاء الله، فهمتوني؟ وشكرا، شكرا، ان شاء الله نلقاوها هذه البنت ان شاء الله. وكل يضروا حاجة تضرنا كاع، تنفع واحد حاجة تنفعنا كاع، لازم نكونوا يد واحدة، الجزائر وحده بدولتها بشعبها وحده. شكرا.